السلام عليكم. واحد العائله اللي كتكون من الولد وبنت. البنت مزوجه والام بقات عايشه مع داك الولد في الباديه في واحد الدوار بوحدهم. دازو اعوام والولد كبر وبدا كيخدم في الفلاحه. دار البهايم ديالو، الام ديالو غير ربات بيت جالسه غير في الدار تما. والولد وصل السن ديال الزواج، تزوج بواحد البنت بنت الدوار ديالهم تما. هي قريبه ليه من العائله وقريبه ليه حتى في السكن من دوارهم. البنت اللي هي الزوجه ديال الولد ولات كتعاونوا في الفلاحه، كتعاون معاه في البهايم، كتورد البهايم، كتسقي، يعني انها كدير جميع الوظائف اللي غيديرها الراجل هي كتساعدو فيها. واحد النهار الام ديال هذا الولد هذا كانت معروضه عند شي ناس تما في الدار في الدوار. مرت ولدها ما مشات شي معها، بقات في الدار لانهم عندهم البهايم والزوج خدام في الفلاحه، كيمشي هنا كيتسخر كيجيب العلف. المهم الولد مشغول، بقات الزوجه ديالو تما في الدار بوحدها، هي مكلفه بالعجوله في واحد الكوري تمايا في الدار. هي كتدخل لهم العلف الماء تيشربوا. في هذاك النهار بالضبط البنت بقات بوحدها تمايا في الدار. وحسب التصريحات وحسب ما جاء في هذه المسطره هذه، جاء للدار مع شي 3 ديال العشيه كيعيط فلانه اللي هي الزوجه ديالو، لحقاش الام ديالو معروضه يعني ما كايناش داك النهار. وقال الزوجه ديالو ما يمكنش تمشي لانها عندها الخدمه في الدار. وحسب ما قال هو، هي خلات الباب مفتوح وجا دخل للدار تيسول فلانه ما لقاهاش. خرج ربما قال انها غادي تكون غير في داك الكوري ديال البهايم. دخلت ما كلقى الزوجه ديالو مقتوله، كلقاها ميته طايحه في الارض. كما قال لانه عنده 3 ديال العجوله، واحد هنا واحد هنا، كل واحد مربوط في قنت. وانتبه ان واحد من دوك العجوله مسروقين ما كاينش. الكوري كانوا فيه 3 ولو فيه 2. لاحظ ان السيده اللي هي الزوجه ديالو انها ما مضروباش بشي سكين، بل مضروبه في الوجه ديالها. الراس ديالها ما فيش حتى شي ضربه ولا اثر، فقط عندها ضربه في الجبهه ديالها. السيد خرج بقى كيغوت كيقول اجيو تشوفوا مراتي مقتوله لداخل، واللي قتلها سرق الثور ديالي. الناس دخلوا الكوري ديالو وعارفين باللي عنده 3 ديال العجوله، ولاحظوا ان ثور واحد ناقص والمرة ديالو طايحه في الارض وجهها عامر دمايات. اش غيديروا اتصلوا بالدرك الملكي. الجدرميه لما دخلوا العين المكان تما قال لهم الزوج انا ساكن مع الزوجه ديالي والام ديالي في هاد الدار، والام ديالي معروضه اليوم عند شي ناس، وانا كنت مشغول مع الفلاحه ديالي. جيت دابا للدار كنادي على الزوجه ديالي وجيت الكوري كنادي عليها كنلقاها مرميه والعجل ديالي ما كاينش. الجدرميه عينو الزوجه كما قلت الزوجه ما فيهاش طعنات شي سكين او شي ضربه. حسب ما لاحظوا ان الضربه ما كانتش قاتله، ضربه ما كانتش ديال القتل. قال لهم الزوج ان الزوجه ديالي كتخدم هنا في الكوري، كتعلف وكتورد البهايم، هذه هي الخدمه ديالها. على ايين الكوري مربوط فيه داك الثور اللي تسرق. لاحظوا انه كان مربوط بواحد القنبه، هذيك القنبه تقطعات من الوسط، يعني بقى الجزء ديالها مربوط بهذيك الحديده اللي كاينه في الكوري، والنص الاخر ديال القنبه مشى مع الثور. وصف ليهم الثور ديالو، قال لهم تقريبا عنده 1 العام ونص. ثور كبير وضخم نيت. كيفاش هاد الناس جاو قطعوا القنبه؟ وهنا بغيت نشير لواحد النقطه اللي لاحظوها رجال الدرك، ان القنبه ما تقطعاتش بشي سكين، بل تقطعات بتقطيع غير منتظم غير متراص. تم نقل جثة المستودع الأموات. شنو وقع في هذه القضية هذه؟ واش الثور تسرق فعلا ولا ما تسرقش؟ لكن الفرضية اللي كانوا مرجحينها المحققين هي أن داك الثور ربما قطع القنبة وهرب. بعض الناس يقولوا سيدي ما شفناش شي ثور هربان. ديك الزوجة شكون قتلها؟ شكون ضربها الوجه ديالها؟ الجدرمية بقاو كيبحثوا، والسيد قال بأن واحد العجل تابعينه شي ناس كيطاردوه وشدوه ودار فلان هما اللي عندهم داك الثور. عطاهم المواصفات ديال الثور، مشاو عند دوك الناس وصلوا تما السلام عليكم السلام عليكم. لما الزوج شاف الثور قال لهم هذا هو الثور ديالي، هذا هو الثور ديالي. اذا الفرضيه ديال هذه القضيه هذه ان الثور ربما قطع القنبه وهرب. الطبيب الشرعي كيقول ان النزيف كان داخلي، ربما داك الثور ضربها الراس ديالها، ولكن الجدرميه خدموا وزادوا بحثوا في هذه القضيه هذه. الزوج كيقول ان ما عنده حتى شي عداوه مع شي ناس، يعني ما عندوش شي مشكل مع شي واحد. وهاد المسطره سجلات
وأن اللي قتل السيدة نتيجة ضربة الثور اللي ضربها للراس ديالها وتسد الملف ديالها. وانت واش فعلا هي جريمة قتل مدبرة او لا قدر الله اللي وقع تما ان الثور ضرب ديك السيدة؟ الله اعلم. كانت هي وحده من القضايا الغامضة للدرك الملكي.